سلفي كيف تمام؟ الله كويس. تمامين الحمد لله. ما انا ما مشاكلك ما تساوي نصل قلنا بتاكل. تاكل. الفت ابوي ذاك جاي. احد. يعني ودينا وين يا جماعة؟ لا يصورني ودينا الى يعني بيعنا ولا شنو؟ هاي فاهم لحلة زي الفتة لا الفتة دي اللي نجيب رسالة. ما حتى الصواني يا عبد الله. ها؟ الصواني فاضية يعني. لا لا يا اخي، لما هو قال لي اديني قلت الناس دول بيتغدوا، بعد الغداء بديك لهم، بديك مقطع فيديو كويس. بلد فيها هناك. ها؟ قلت له ده محمد قال لي الناس دي كويسين، قلت له تمام والله بديك مقطع فيديو الناس دي في البيت بيتغدوا هسه.